طابت أوقاتكم أعزائي المتابعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حلقة اليوم سأتناول فيها شخصية سورية دعمت النظام إلى آخر نفس، وأخيرا طبق عليها قانون العقوبات من إدارة الخزانة الأمريكية تحت بند عقوبات قانون قيصر. في الدفعة الثانية أو القائمة الثانية من العقوبات صدرت بتاريخ 17/6/2020، يعني السنة الماضية، وشملت تقريبا 40 شخصية بما فيهم بشار الأسد المجرم وزوجته أسماء. هذه الشخصية هو خالد حبوباتي ابن أحمد توفيق حبوباتي، صاحب نادي الشرق وسط دمشق، هذا النادي الشهير. سأسرد بعض ما أعرفه عنه، إنما قانون العقوبات الذي صدر بعد أن أصبح خالد حبوباتي هو رئيس منظمة الهلال الأحمر السوري، وهذا يؤكد شكوكنا منذ بداية الثورة السورية أن الهلال الأحمر السوري لعب دورا مشبوها وكان داعما للنظام بدل أن يدعم الشعب الذي عانى من ويلات الحرب عليه من قبل الميليشيات الطائفية. خالد حبوباتي في بداية حياته طبعا درس الهندسة المعمارية في دمشق، وبنفس تقريبا الفترة التي أنا كنت فيها طالب جامعي. أعرفه عن كثب، يعني بحكم أنه كان صديق لقريبي، وكانوا شلة واحدة في الهندسة المعمارية، ومعاهم كان باسل الأسد أيضا كان يدرس الهندسة المدنية. كانوا شلة واحدة، مازن ابن علي أصلان وخالد الحبوباتي وآخرين لا داعي لذكرهم، الذين أصبحوا فيما بعد كلهم رجال أعمال وداعمين للنظام في حربه البشعة والوحشية على الشعب السوري. أذكر في أيام الجامعة ببداية الثمانينات عندما كانت الهجمة على الإخوان المسلمين والتضييق على الشعب من خلال حجة الهجوم على الإخوان المسلمين واستباحة حماة وحلب وجسر الشغور وما إلى هنالك من المدن السورية، وأيضا تضييق على الحركة في دمشق. والكل يتذكر أن سرايا الدفاع نزلوا إلى شوارع الصالحية ومحيطها وشارع العابد، وبدأوا بنزع أغطية الرأس من النساء الشاميات أو السوريات. على العموم هو يعني مسيرة حياته فوجئت أنا أنه هو طالب هندسة وتخرج مهندس، وظننت أنه ذاهب باتجاه العمل في الشهادة التي حصل عليها، إلا أن أيام وجودي أنا مدير للمركز الإذاعي والتلفزيوني بالحسكة في عام 2009 سرت شائعة في الأوساط الإعلامية أن هناك من رخص لكازينو للقمار الرسمي لإنشائه على طريق المطار. فعلمت أن خالد حبوباتي هو الذي يريد إنشاء كازينو للقمار عند الجسر الخامس باتجاه مطار دمشق الدولي. وهذا الأمر طبعا استفز مشايخ دمشق، وتم
يعني توجيه رسالة إلى بشار المجرم يومها على رأس وفد كان الشيخ البوطي، الذي أوصل له الرسالة أن مشايخ دمشق متضايقون ومنزعجون جدا بأن سوريا لا يجب أن تكون واجهتها هي صالة قمار، وتعرفون يعني على غرار كازينو لبنان، فإنه الشام يجب أن تصان حرمتها. طبعا لم أتفاجأ بالخبر، لأن من شابه أباه فما ظلم. فأبوه أحمد توفيق الحبوباتي كان هو بالأساس يعني قبل أن يتملك نادي الشرق كان عنده مقمرة في شارع أو نزلة رامي باتجاه ساحة المرجة قديمة، إنما فيما بعد يعني هذا الكلام قديم جدا، إنما فيما بعد أصبح يمتلك نادي الشرق. نادي الشرق للطبقة المخملية الدمشقية، وكان فيها قاعة للقمار غير الصالات الأساسية، صالات الأفراح أو المطعم. طبعا أنا أتذكر من خلال علاقتي أن كبار الضباط كانوا يعني دوام شبه يومي على المطعم، على نادي الشرق، وخاصة أمراء الحرب على حماة وباقي المدن السورية أيام اجتياح حماة في الثمانينات، في بداية الثمانينات بال82. فكان دوما يلتقون رفعت الأسد وعلي دوبة رئيس جهاز المخابرات العسكرية وعلي حيدر. حتى أتذكر كان يحضر أحيانا معهم شخص اسمه توفيق العلو أبو علي، كان هو نائب رئيس اتحاد الفلاحين العام، وكانوا مداومين بهذا النادي، يلعبوا القمار طوال الوقت، وتحاكي الدسائس والصفقات في نادي الشرق. وعندما يخرجون تخرج قبلهم مناسف اللحم والكذا المغطاة بالقصدير، تذهب إلى سياراتهم ومع المرافقة والشوفيرية وتسبقهم إلى البيت. فكانوا يعني بشكل يومي مداومين على هذه المسألة، وأنا كنت متابع لهذه التحركات، كون في علاقة من خلال قريبي أو أعرف تفاصيلهم. أتذكر حادثة بالثمانينات وبعد اجتياح حماة، كان خان الحبوباتي عنده سيارة بورش، سيارة رياضية أو يعني يمكن موديل السنة، وكانت موضوعة في كراج نادي الشرق، أو ممنوع أن يقترب منها أو يخرج بها، إلا أنه في يوم من الأيام ألحوا عليه أصدقائه بأن يخرجوا بقزدورة في دمشق بالسيارة، وتحت إلحاحهم ذهب وأخرج السيارة وعملوا هذه القزدورة. المفاجأة أنه بذات الليلة يأتي اتصال من أبو سليم دعبول مدير مكتب الرئيس بالقصر الجمهوري إلى أحمد توفيق حبوباتي بأنه هاي السيارة ما لازم تمشي بشوارع دمشق، هاي المظاهر لا يحبذها الرئيس، وإحنا بلد
ما في مظاهر برجوازية، ويجب أن لا تخرج إلى العلن. هو يسمح بكل الترف الذي كان يحصل في الوسط المخملي وخاصة جماعة النظام، إنما وراء الجدران وداخل القصور والمزارع والفيلات، إنما في شوارع دمشق لا يريد أن تخرج مثل هذه المظاهر. فصعقوا أنه يعني قزدورة لم تتجاوز الربع ساعة سرعان ما وصلت إلى القصر الجمهوري. اللافت بالنظر أيام حكومة محمد ناجي العطري اللي هي استمرت لسنوات إلى أن انفجرت الثورة عام 2011. في عام 2009 عندما تسامعوا أن هناك مركز للقمار سيتم افتتاحه على طريق المطار، تم التداول في مجلس الشعب وذهبوا إلى بشار الأسد بشكوى، المشايخ طبعا والبوطي على رأسهم. الذي كان لافت للنظر أن مجلس الوزراء برئاسة العطري صرح بأنه لم يمنح أي ترخيص بهذا الخصوص. فأنا قرأت الرد الرسمي من مجلس الوزراء في الجريدة الرسمية، فكان الخبر عبارة عن سطرين ثلاثة بأن مجلس الوزراء لم يمنح أي ترخيص للمدعو، حاطين بس الحرفين خاء حاء، وإذا كان يعمل هذا صالة القمار أو إذا كانت افتتحت فإنما هي افتتحت على مسؤوليته الشخصية. تخيلوا يعني مجلس الوزراء عم يقول إنه احنا ما أعطينا ترخيص، وإذا هو عم يشتغل على مسؤوليته الشخصية. طيب من الذي سيحاسب خالد الحبوباتي صديق بشار الأسد الذي كان سابقا صديق حميم لباسل الأسد؟ وهو بشار الأسد وهو الذي أتى به إلى منظمة الهلال الأحمر الذي عينه بقرار من مجلس الوزراء على دور رئيس الوزراء عماد خميس عام 2016. هذه الشخصية وتاريخ أبو في القمار، هؤلاء الذين هم دعموا الحرب ضد الشعب السوري وساهموا مساهمة مباشرة في تمويل الميليشيات التي قتلت الشعب السوري. المزعج بالموضوع أن ترى هذه الشخصيات تتعاطى مع المنظمات الدولية والأمم المتحدة والصليب الأحمر ويتبروزون على الشاشات ويصرحون، يعني تشعر أن العالم كله يساند هؤلاء الجزارين الذين مولوا منذ أول يوم. أنا واثق أن خالد الحبوباتي كان ممول فاعل للميليشيات مثله، مثل سليم ألتون، مثل رامي مخلوف، كل هؤلاء. وعندي أنا أسماء عديدة من العقوبات وأعرف بعض من قصص حياتهم. بالمناسبة يعني خالد الحبوباتي زارنا في الحسكة وجاء مع قريبي لحضور حفل زفاف عندنا بالعائلة، وكان لساته في بداية الجامعة تقريبا، يمكن بال81 كانت الزيارة، وجاء هو ومازن أصلان وقريبي وحضروا الحفل وسعدوا بأجواء الحسكة. فكنت أنا قريب يعني أعرف تفاصيل
كثير عن حياتهم الشخصية والبذخ الذي يعيشونه واللهو والسهرات والليالي الملاح. ولم أكن أتصور أن هؤلاء الذين كانوا يبدو عليهم اللطف والوداعة أن ينقلبوا قتلة من الطراز الأول ومستميتون في الدفاع عن هذا المجرم. يعني عندما اندلعت الثورة خالد حبوباتي كان من وراء الستار، لا يعلم عنه شيء أحد، وكان يدعم النظام من خلال الشركات التي يمتلكها. طبعا راح أعد أنا عدد قليل من الشركات، إنما هو يمتلك شركات كثيرة، فأذكر منها شركة نادي المحيط، وشركة الرخاء للتجارة، وشركة ميرا للاستثمار السياحي، والعديد من الشركات الأخرى. وحاول النظام أن يستفيد من وجوده بالوسط التجاري، وكونه هو كان مرشح لغرفة لرئاسة غرفة تجارة دمشق منذ عام 2008. فكان يسافر بعيدا خارج سوريا منذ اندلاع الثورة، وكان يحاول استمالة التجار ورجال الأعمال السوريين الذين أصبحوا خارج سوريا في محاولة إقناعهم بدعم بشار الأسد المجرم ودعم حربه على الشعب السوري. لن أطيل عليكم. هذا نموذج من نماذج رجال الأعمال السوريين الذين مولوا النظام ومولوا شبيحة النظام، وخلقوا ميليشيات، وجعلوا من مراكز شركاتهم مراكز اعتقالات يتم فيها تعذيب المدنيين. ولا أستغرب أن تطالهم العدالة يوما ما. وفي إحدى محاولات النظام للتغطية على خالد حبوباتي سرت إشاعة في دمشق عام 2018 بأن خالد حبوباتي تم اعتقاله، إنما هذا الخبر مكذوب ومنفي تماما. فهؤلاء يعتبرون من الأعمدة الأساسية التي استند عليها النظام منذ أيام حافظ الأسد حتى وصول المجرم بشار. منظومة متكاملة تعتمد على الجيش ورجال الأعمال لقمع الشعب السوري وإجهاض الثورة، لكن هذا بعيد المنال بإذن الله. أكتفي بهذا القدر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.